السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. ان شاء الله هنعمل روتين عند الطيور النهاردة. خليكم معايا ان شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دلوقتي احنا ايه هنحط للطيور أكلهم إن شاء الله، وايه وهنشوف أخبارهم ايه كده. بسم الله بسم الله. الفراخ دي كان عندها أكسدية، وأنا عملت لهم شاي على بن على ليمون امبارح. طبعا بجيب الاكل وبقلبه زي ما انتوا كنتوا شايفين معايا اهو. اهو بقلب واحط في البرميل ده. خلصت. عايزين نجيب ان شاء الله. اما اجيب لهم الميه واجي عطشانين. حل مكان البن والشاي فالميه وعادي يعني. ايوه البن اللي عامل لون في الميه. يا رب اشفيهم وشيل عنهم يا رب. لما نروح نحط للطيور الكبيرة ونشوف الفرخة اللي نايمة عاملة ايه. كسرت لي البيض والله، كان تحتها 21 بيضة، اللي تحتها الوقت 14 بيضة. الله أعلم عملت فيهم ايه. بسم الله بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله. في هنا بقى بلعة نجلق المية دي في جنبها كده، المية تنزل الشارع. صوتها نازل اهو. وادي ام الخير. تعالي يا قط، تعالي انزلي.
تعال تعال يا حلو، تعال تعال، بسم الله ما شاء الله. شوفوا البيض كسرته وبهدلته، وفيه ولاده يعني مش فاضي. ده 1 2 3 4 6 7 14 بيضة من 21 رجل بس. طب بس تطلع ربنا بس يبارك فيهم كده ما شاء الله، زي قلب الدنيا كده. الفراخ دي لازم توقف لها، يتعمل لها حد. البطة بتبيض اهي، بيضت بطين اهم كده. عايزة افرش لها واظبط لها واطلع بالليل احطها علشان ما تبيضش على بيض الفراخ. ولا بيض الفرخة الفتمان، وقلت هتنام ما نامتش. شوفوا من الارضية مية الشتا كانت نزلت وبقوا يدوسوا على والله مكسرين بيضة. في بيض متكسرة اكتر من فرخة بتنام في بيض، بيكسروا البيض اهو. مكسرين البيض والله. بقيت اقول ده الفرخة هتنام ما نامتش، اما اجيب لهم ميه واجي. انت بتلف على قرنك ليه كده؟ مين بيضرب؟ بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي، اللهم صل على حضرة النبي. نشوف اجيب لهم الميه واجي. طبعا احنا في ايام شتاء والارض رطبه كلها ميه، فده غصب عني يعني. الست بتاع الانابيب اهي، واحده ستة بتباع انابيب. قاعدة على العربية بتباع انابيب. شوفوا العيال بيلعبوا في شط البحر. بيعملوا ايه دول؟ البحر، جمال البحر، بحر جميل، السما صافية النهاردة اهي. شكلها هتمطر برضه، شكلها في مطر. اهو بدهم شوية أكل وشوية مية اهو. دي ما عادش من الفراخ حاجة، كانت ب30 فرخ. اللي لسه ده 1 2 3 4 5 6 7 لسه 8 مع ال5 بطات. يلا بارك الله فيما رزق، الحمد لله. هذا أكل الفراخ اهو. بياكلوا ويموتوا، بياكلوا ويموتوا. شوف مكتف ازاي الفرخ. سبحان الله. دلوقتي ايه، احنا داخلين عند الحمام اهو، نشوف اخباره ايه اهو، ونشوف فريدة وفريال وفاروق.
فريدة وفريال وفاروق، اخبارهم ايه؟ مش عارفة فريدة اللي باضت ولا فريال، مش عارفة مين فيهم اللي باض. بسم الله ما شاء الله. باضة تقريبا الاتنين بيبيضوا، تصدقوا؟ في بيضة طويلة وفي بيضة مدورة اهي، بيضة طويلة وبيضة مدورة. معلش شفت الضلمة متأخذنيش. هشوفهم دلوقتي مين فيهم بيبيض ان شاء الله. فريدة اللي كانت نايمة، لا فريدة اللي لسه ما نامتش، اللي لسه بيضة جديد تقريبا اهي، وفريال اللي كانت نايمة، والحاج فاروق ده بقى عند دماغك يا عم. ايوه، ها بتعمل ايه؟ طيب بتاكل، بص لي كده. اه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فخام فخامة. اه والله. يا جميل. اه وده الحمام بتاعي اهو. يا رب بارك، يا رب بارك لكل واحد في ماله يا رب. عايزه اشوف الحمام الروماني اللي عندي بقالها اكتر من سنه وما بضيت وما طلعتليش بيض فاضي، وغيرت الذكر وبرضه تبيض بيض فاضي. والله غيرت الذكر ودفعت عليه فلوس وبرضه تبيض لي بيض فاضي. انا مش عارفه بقى، مش عايزه تبقى عندي ولا ايه. ما شاء الله. ام الخير دخلت نامت اهي. يلا نامي يا حبيبتي، كلتي وشربتي. ربنا يا رب يهديكي، يهديكي ربنا يا رب. وادي الطيور بتاعتي اهي، البط اهو، وادي الفرخين اللي عندي اهم. دي فرحة، فرحة بتبيض ان شاء الله. يا رب يصلح حالها يا رب. طبعا الأرضية رطبة علشان في مية وفي شتاء وفي كده رطوبة، فهي تلاقي الأرضية رطبة. وأنا كنسلهم قريب يعني. دي الرماية هي، يا ربي يا رب تبيض بقى. مش عايزة تبيض، مش عارفة ليه. نجيب لهم حتتين بطاطا نبشرهم. يا جماعة البطاطا بتخلي الفراخ تبيض. ايوه البطاطا على الردة جميلة جدا، بتخلي الفراخ كانت قطعت عندي، ومجرد ما بشرت البطاطا وقلبت عليها ردة الحمد لله بدأوا يبيضوا تاني، بدأوا يبيضوا تاني. يا جماعة بشرت لهم البطاطا وقلبتها لهم على الردة، بس انا بحط لهم الاول، بحط دش وعلفة وشعير، بياكلوا الاول الاكلة دي، وبعد كده ببشر البطاطا بقى واقلبها على شوية ردة واسيبها لهم ياكلوا منها بقى ايه طول النهار. فهي بترطب جسمهم وبتغذيهم. والردة اصلا ايه، الردة كالسيوم واملاح وحديد، وجميلة جميلة جدا الردة للبط والفراخ والكل لكله. وتديك الرومي اهو. ودلوقتي يا جماعة خلصت الفيديو، وفضلا وليس امرا اعملوا له لايك
اعملوا لي لايك لو سمحتم، عشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديوهات. واشتركوا وشيروا لاصحابكم. ولكم الشكر. ولكم شكرا جزيلا يا رب. ربنا يصلح حالكم يا رب، ويجعل ايامكم كلها سعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.